اختي اللي راكي جاية عندي تتقيي، مالكي مالكي؟ ما طاولكمش الكاس باش تتقيو فيه؟ ما لا غير تقيي في ال live، معليش. الجار للجار وصى عليه النبي. راكي ملي دخلت ال live راكي تتقيي. هذيك التقيه normalement تقييها في الكاس، نسيت اختي، معليش غير تقيي في ال live. ما ربحتوش 50 سنه، ما شفتوش كاس والعام 51 سنه، c'est-à-dire 51 سنة زيدي لها 4 سنين، 55 سنه. اوه حوجي، نص قرن ما كحلتوش على كاس. C'est trop madame. انا jamais شفت بلاد نص قرن ما داتش كاس. زعما كاع الدراهم اللي عندكم والمالك والقاره ما قدرتوش تشروه. نبيع لكم واحد من تاعنا، راهم غير قاعدين كاع في البير وتاكلتهم الرتيله. والله العلي العظيم كون يبغي عمي يعطيهم لي ندير بهم استثمار، راهي مقوده عليا. والله نبيع لكم واحد pourcentage. بلي كنت غايبة هذه الفترة على السوشيال ميديا والاحداث اللي راهي صاريه، لانه راني غايبة من نهار 3. دخلت لقيت بلي سبيد جا عندنا للجزائر، ومور الجزائر راح للمغرب. قسما بالله العلي العظيم بال politique كاع والتحقق حقا، ونتفرج في كامل الفيديوهات والريكوردات في التيك توك، والله لا العظيم لا دخل المغرب، لا دخل عند الجواري باش يذلهم واحد الذل، حط شعبهم في واحد المذله. قال لها قول عاش الملك، قال لها non non، قال لها قولها كيما، قال لها non. ودخل عندنا، تخيلوا في الصحراء، في عز الصحراء، عرف عندنا joueur اسمه رياض محرز، شاف طفل لابس تريكو في تصويره تاع رياض محرز ذكره. والله ما فهمتش، زعما بديت هكا يجوني شوية احاسيس من جهتك سبيد.